السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير لكم الدرس ديال فصاله جلابه مخزنيه او جلابه جبليه، كل واحد اش كيسميها. اول حاجه كنحتاجوا 3 ديال القياسات. كنحتاجوا الطول وكنحتاجوا الكتاف والتركيز، تقريبا نفس التركيز اللي كنديروا. كنحددوا اولا الطول ديالنا. كنجي من التحت، كنبدا الثوب من التحت ديالو وكنحدد الطول ديالي. انا عندي 36، زدت ليها 4 سنتيم حيت هاد الثوب قاصح شويه. هاد الثوب غليظ ديال البرد الكاشمير، لذا انا ما بغيتش نطوي فيه بزاف لتحت باش ما يجينيش ثقيل. زدت فيه غير 4 سنتيم. نورمالمون كنزيدو 8 سنتيم ديال لوغلي، ولكن انا زدت غير 4 سنتيم وحددت الطول ديالي هنايا وسطرت باش نجي نبدا الفصاله ديالي من الفوق. من بعد كنجيو كنعبروا الكتاف ديالنا. عندي انا 20، زدت 1 سنتيم د الخياطه ودخلت هنايا ب 8 سنتيم ديال الكول. هنايا كنهبطوا ب2 سنتيم ها هي، وكنحددوا كنطراسيو هنايا الكول. هنايا كنجيو البلاصه فين حددنا الكتاف كنهبطوا 3 سنتيم وكنجيو كنسطروا من هنا لهنا. كنديروا هاد الهبطه ديال الكتاف، كنحددوا الكتاف. من بعد كنخرجوا هنايا كنديروا الجبليه ديالنا، كنطيحوا الكتاف على حساب كل وحده شحال بغات. كتبدا من 10 ل 18 على حساب كل وحده شحال بغات. انا هنايا هبطت ب 12. كنجي هنايا من كنجي لهنايا كنعبر شحال بقى ليا. هاد اللي هنايا بقى ليا 4 سنتيم ونص. كنحدد هنايا عاوتاني 4 سنتيم ونص، وكندخل على هاد 4 سنتيم ونص هنايا ب2 سنتيم. هذا من بعد ما حددت التركيز ديالي. التركيز فيه 26 دائما كيكون فيه 26 27 28 على حسب السيده. الا كانت غليظه راه كيكون 28 هكاك. الا كانت السيده رقيقه راه يمكن دير 25 26 على حسب. هبطت بها ودخلت هنايا ب2 سنتيم. كندخلوا هنايا ب2 سنتيم. من بعد كنجيو كنهبطوا النيشان. كنجيو من هذه النقطه كنهبطوا النيشان هنايا، ها هو باش يبان لكم. من بعد ما هبطت انا حتى هنا، هبطت حتى البلاصه فين حددت بلاصه الفتحه. هنايا درت الفتحه، عبرت فيها 26 ديال الفتحه. ها هي طلعت 4 سنتيم ديال لوغلي. طلعت من 4 سنتيم ديال لوغلي ب 26. ها هي 26 25. وجبت داك السطر ديالي من الفوق لهنا باش خرجت. وهنايا اللي راه هذه هي الجلايل ديالي. عرفتوا واش باين لكم؟ هادو هما الجلايل ديالي. وها هي قلنا حد الفتحه من هنا لهنا. كنجي من الجلايل كنطلع هنايا بواحد 2 سنتيم. كنحاول ندير لهم هكا باش ما يجينيش هاد الجنيب بزاف طايحين. كندير لهم بحال هكا مقورين شويه. من بعد كنقطعو. هنايا اصلا عندي الثوب مسدود، غنحلو بحال هكا. هنايا البنات الا لاحظتوا انا زدت خليت 1 سنتيم في التقطيعه، حيت دائما كنبغي ندير وافيه. ندير الحاجه اللهم نديرها وافيه وندير لي السياج ومن بعد نقصها، وما نديرها ناقصه ويخصني الحساب. حيت الا كانت مزيره راه ما عندك ما ديري، اما الا كانت وافيه راه تقدري من بعد تنقصي. ها هي عندنا الجلابه ديالنا. غنجي هنايا غادي نقد هاد التحت اللي قلت لكم. هاد البلاصه هي فين طلعت ب2 سنتيم. غادي نديرو ليها هكا. ولكن راه ما نساوش فاش نجيو نديرو لوغلي راه خصنا هنايا هاد 4 سنتيم اللي خلينا هنايا. ها هي خصنا كلها ندير ليها لوغلي. خصنا حتى في هاد الجنب نجنبو باش نشدو 4 سنتيم ديالنا. شي بحال هكا 4 سنتيم. غدا نطويوها كامله. من بعد ما فصلنا الجلابه ديالنا، ها هو كنجيو للقدام كنخليو الوراء ها هو الخلف. كنجيو للامام كنهبطو هنايا ب10 سنتيم. انا غنهبط غير ب10 سنتيم. هي
كنجيو غير هكا نديروها عشوائيا. يمكن اللي عندها هذا ها هو اللي عندها البيستولي تقدها به بحال هكا، تقدها بحال هكا وتقطعها. الامام ديالنا وها هو الخلف. وهنايا دائما هاد الحاشيه هذه اللي عندنا البنات هنا، هاد البلاصه اللي هي دايره بحال هكا دائما كنحاولوا نحيدوها، حيت كدير لينا المشكله في الخياطه وكتكون كدير لنا الديكالاج. غنحيدوها هكا. شفتوا هاد الحاشيه هذه دائما كنقطعوها وكنديروا بحسابها، دائما خصنا نديروا بحسابها في العبار ديال الجلابه. كنخليو سنتيم ديال الخياطه وكنزيدوا عليه داك سنتيم ديال اللي غنحيدو. هذه هي الجلابه ديالنا. دابا غادي نجيو نفصلوا الكمام. عندي هنايا الثوب ديالي دائما مطوي على 4، كنجيبو كنحاول نحدد فيه بلاصه الكمام، كنطوي من هاد البلاصه باش نخليوه هنايا. جاب الله بينا نديرو القب. الكمام ديالنا كنعبرو الطول 58 ها هي، زائد غادي نزيد 4 سنتيم ديال النبيله تعطيني 62. كنحددها هكا ياك، وكنهز هنايا كنهبط بديك 12 سنتيم اللي زدت في الهبطه ديال الكتاف. ديك 12 سنتيم باش طيح الكتاف ها هي كندخل بها هنايا، وكنشوف شحال عندي هنايا هي ولات عندي 50. كنجي هنايا حتى هو كنعبر 50، كنحاول نطرسي بحال هكا، نحاول نسطر بحال هكا. كنهبطو 26 ديال التركيز ها هي، كندخلو هنايا بواحد سنتيم ها هي، كنجيو هنايا كندخلو هنايا ب3 سنتيم ها هي، وكنسطرو من هاد 1 سنتيم لهاد 3 ها هي. كنجيو هنايا كنديرو قلنا كنديرو 18 سنتيم، كنديرو 18 في الفتحه ديال الكم، لان الجلابه الجبليه كتبغي تكون شويه واسعه. وكنجيو كنسطرو نيشان، نديرو هكا نيشان. هذا هو الكم ديالنا. هاد 3 باش طلعنا هذه هنايا هي باش هبطنا في الكتاف، كيخصنا ندخلو فيها هنايا باش يجينا الكم هو هذاك. وهاد سنتيم كنهبطو فيه هنايا باش ما يجيناش هاد البلاصه الا قطعنا النيشان غيجينا مقمقم شويه، غيجينا في الخياطه صعيب، غيبان لينا في الخياطه غيجي مخنشش. هذا هو الكم ديالنا. اذا الاخوات هنايا غادي نفصل القب، واخا شاط ليا غير واحد الطريف صغير حيت انا كنت درت حساب ندير جلابه بلا قب، ما درتش حساب القب. ولكن وداكشي اللي جبت في الثوب جبتها 2 متر. اللي بغات دير القب خصها تجيب 2 متر ونص، لانه القب خص نورمالمون هنايا يكون هنايا يكون مسدود، خصك تفصل العرض من هنا. ولكن انا ما جانيش من هنا نقدر ندير العرض، جاني هنايا طول. هنايا العرض درت العرض هنايا غيكون القب ديالي محلول من هنا، وهنايا درت فيه الطول. اذا اش كنديروا كيفاش كنديروا القب؟ نوريكم بطريقه بسيطه جدا. كنديروا واخا جاني هنا، واخا هنايا صغير ما عنديش فيه 30 سنتيم اللي انا باغياها، لانه القب العرض ديالو كيكون غالبا 30 سنتيم 32، وفي الطول كنديروا 40 42 44 على حسب كل وحده وسميتو والذوق ديالها. ويمكن ديري حتى 38 الا بغيتي ديري قب صغير. انا بغيت ندير 40 يكون متوسط، 40 في الطول و30 في العرض. جاتني 30 ها هي هنايا ما كايناش ليا 30، ولكن ماشي مشكل غادي نخرج القب ديالي. كنجي لهنايا كنهبط بواحد 6 سنتيم، هبطت هنايا بواحد 6 سنتيم. عاد كنجي هنايا كندير كندخل بواحد 10 سنتيم. هنايا دخلت هنايا كندخلو ب10 سنتيم ها هي، ندخلو هنايا ب10 سنتيم. ونجيو هنايا هاد الطول هذا نحاولوا نحددوا فيه الدوره ديال الكول ديالنا. ها هو كنجيبوا ها هي الجلابه ديالنا كنجيبوها ها هي بحال هكا
مع اللون كحل، ما عرفتش واش كيبان لكم. كنعبروا هاد الدوره ديال الكول الخلفي اللي هو 8 سنتيم، كنزيدوا ندوروا على هاد البلاصه، كنهزوا ديك 8 سنتيم ها هي، كنحاولوا نزيدوا ليها نديروا الدوره على هاد الكول الاول ديال الامام. خرجت لينا 25 سنتيم. 25 سنتيم كنزيدوا ليها 1 سنتيم د الخياطه، عطاتنا 26. هاد 26 هي اللي كنحاولوا نجيبوها من هنا، ها هي لهنا، كنحاولوا نلقيوها مع هاد 10 باش تدخلنا. وهنايا ها هي جاتنا هي هادي، هاد 6 سنتيم ها هي اللي هبطنا بها هنايا، هي باش كنديروا هاد السطر هكا باش كندخلوا فيه ب 10 سنتيم. ها هي هنايا 10، هنايا راه هبطنا ب6 من ديك 30، غير باش نحددوا هاد البلاصه اللي غندخلوا منها ب 10. عاد كنجيو قلنا حددنا ها هي من هنا لهنا، كنحددوا 26 ديالنا اللي عندنا في الكل الامام والخلف، وكنجيو كنسطروا هنا، كنديروا واحد السطر ها هو يجي من هنا لهنا، ها هو كنجيو لهنا كنقسموه على جوج، نقسموه ب 26 هكا بالسنتيم، كنحددوا هاد البلاصه، كنزيدوا نقسموه عاوتاني هنا على جوج، هاد الجهه حتى هي على جوج، ها هي كنزيدو نعبرو هنايا حتى هو شحال فيه على جوج. هنا كنجيو هنايا هو التحت ديال القب ديالنا، كنخرجو هنايا كنخرجو بسنتيم، هذا هو الاسفل ديال القب، هنايا كندخلو بسنتيم هكا، وهنا كنسطرو النيشان. هنايا هاد النقطه كنجيبوها النيشان مع هاد لوسع ديال القب اللي درنا فيه 30، كنجيوها هكا كنسطرو النيشان. شفتوا علاش قلت لكم ماشي مشكل واخا عندكم الديكالاج شفتوا، راه هنايا اصلا القب هنايا اصلا كيكون داخل، داكشي علاش راه قدرت نخرج القب ديالي واخا ما جبتوش هو هذاك. من بعد كنجيو كنسطرو هنايا، كنجيو بواحد سنتيم هكا باش ما تلقاوش المشكل، حسن نديرو هذا، حسن لينا نديرو هذا باش يجينا هو هذاك. كنحاولوا نجيبو هاد الحاشيه مع هاد النقطه مع هاد النقطه مع هادي، عاد كنعاودو نقلبو، كنجيبو عاوتاني هاد النقطه، ها هي هاد النقطه كتجي في الحاشيه، وهادي وهادي. هانتوما هذا هو القب ديالنا. دابا غادي نقطعو. هنا انا عندي القب ديالي خص نورمالمون يكون مسدود هنايا، ونسيت البنات ما تنساوش نتوما، نسيت انا اصلا ما زدتش هنايا 1 سنتيم ديال الخياطه، كان خصني هنايا نزيد سنتيم ديال الخياطه حيت عندي الخياطه هنايا. نورمالمون كون كان الثوب هنايا مسدود ما غاديش نزيد والو، ولكن انا نسيت حيت عندي هنايا الخياطه خصني نزيد سنتيم ديال الخياطه، ولكن انا نيت اصلا درتو فيه ماشي مشكل. الا كاع دخلت بواحد شويه غندخل غير بشويه ديال الخياطه، غندير ليه السورجي وندخل بشويه باش ما ينقص ليا بزاف الطول ديال القب ديالي حيت بيتو شويه كبير. وهنايا عندي مسدود خصو يكون محلول، كنحلو غير هكا، كنحاول نحلو بحال هكا صافي. هذا هو القب ديالنا، ها هما اليدين، ها هي الجلابه ديالنا. ان شاء الله خليكم معايا تنخيطها، ولاني بغيت ندير ليها شويه ديال الطريزه ان شاء الله حتى نكملها ونوريكم الشكل النهائي ديالها، والله يعاونكم. اذا هذه هي الجلابه ديالنا من بعد ما تخيطات. درت ليها شويه الطريزه في القب والكمام، وخدمتها بالكابلي وفي الجناب والضفيره في الكل. كنتمنى انها تعجبكم، وراه كاين واحد الفيديو حطيتها فيه هي وبعض الجلالب الاخرين اللي خدمتهم، كنتمنى انهم يعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.